أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن أمير المؤمنين علي الله. أشهد أن عليا حجة الله صلوات الله وسلامه عليه. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا